سلام الحباب، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ كي دايره صحيحه؟ كي دايرين وليداتكم؟ كي درتو مع هاد الخلاعي؟ هو الحمد لله والشكر لله. نقول الله تبارك وتعالى باش يرفع علينا هاد البلاء يا ربي. اليوم ان شاء الله غنوريكم ان شاء الله كيفاش كنزرعوا لافوكا. ها هي فين زرعناه هنايا، وغنبداو بهاد الصف ان شاء الله. راه زرعنا فيه تقريبا هاد البلاصه هادي، ودابا غنوريكم ان شاء الله كيفاش غادي نزرعوا لافوكا. بسم الله. دابا هاد الميكا هادي عمرناها، ودابا غادي نعمروها ان شاء الله بلافوكا. هاد الميكا هادي الميمون ديالاش ديال 10 ولا ديالاش كلها؟ 20. ديال 20. بحال هكذا كنحطو العصا بحال هكذا. ودائما الربيع كما كنقول لكم ما يكونش الربيع هو اللي كياكل من بحال النجام وداك الربيع اللحمه كيكون. دابا هاد الميكا هادي راه نقيه، عاد غنديرو لافوكا ان شاء الله. بسم الله على بركه الله. ها هو العظم هكا بحال هكا. مثلا الا درت هاد البلاصه هادي صغيره معاها بحال هكا، بهاد العظم هذا كبير نقادو هاد مزيان، نحاولو نكبروها بحال هكا.
اللي ما بحيداش لها قشره كنديرها. وغادي مع ديالنا نفس الطريقه. صافي وكنبقاو غاديين معاه بحال هكا بنفس الطريقه حتى كنوصلوا كامل بحال هكا بحال درنا في هذا. هانتوما ها هي دابا هذا كله مزروع بحال هكا. وهاد البلاصه هي مزروعه. ها هي هادشي دابا هاد الصف هذا وهاد الصف هذا بقى لينا غير هاد الصف هذا ها هو لافوكا. وهذا الصف راه هو غنبقيو غنديرو فيه لافوكا ان شاء الله. غادي تبقى هي باقا عامره. هي ان شاء الله هادشي كله معمرينو. هادي راه عمرو كما قلت. هادشي راه كله عمر بلافوكا. وثاني عاود درنا كرم. هاد الكرم هذا راه دارو تا هو عمرو بالميكا. هادشي كله الغله ها هو فين بدا كينور. ها هو فين بدا كيدير كنقولو حنايا البدينات. هما البدينات ديالو تا هما راه معمرينو في الميكا. ها هو فين بدا كينور. وهذا كامل من هنا حتى للراس كله ها هو شوف ها هو كامل. وهذا كما كتشوفوا دائما الدرا كبرت. ها الدرا درا كبرت. ها وهذه هي الدرا كنديرها مده. ها هي هذه راه الدرا درناها هنايا. ها هي كبال كما تنقولوا حنايا. ها هو هذه راه الدرا. هي هذه هي هانتوما. في الافطار يسالاو شويه يدوروا شويه. ها هي هذه راه كلها هذه الدرا. ها هي
الهضره دابا. ها هي تبارك الله خضار مزيان. ها هي هادي راه دقه، ها هي دقه مع لاصيرات هما كيديروا دقه. ها هي عاوتاني معنا، ها هي هذه من المكان. دابا يلا نمشيو تشوفوا معنا لافوكا. هاد لافوكا اللي زرعنا كيفاش كتنوض. طيب شوية. دور من الفيديو. تيجيني هذاك بحال ديال البلاصه. هادي سميتو سونطونيوم ياك. عرفت سونطونيوم، راه وريتو لكم في واحد الفيديو سونطونيوم. كنا طالعين ونطلعوا معنا، راكم تدوروا شويه الساعه. هذه هي الميكا اللي كنعمرها، هذه هي اللي كنعمرها الميكا بالتراب. هي هذه ديال كنعمروا بها الغله الزريعه. هما البنات اللي كنبقاو بهم هما هادو البنات ديال الماء. دابا حنا مع لافوكا اللي قلت لكم. ها هي هذه هي لافوكا، هادشي كامل لافوكا. ها هي تبارك الله.
الافوكا كامله. ها هي، ها هي كما وريتها لكم داك النهار كامل. المغرفية ها انتوما دابا زيد شويه الكاميرا، بات شويه الكاميرا. دابا هاد الافوكا هاد العظم اللي كيديروا فاش كينوض كيكون حار وكيشدوه وكيغريفيوه. ها هو تيلقموه الحلو مع الحار وكيديروا هاد السكوتش هذا باش كتولي لافوكا. هذا هو الكريفاج ديالها. هو هادشي راه كله دابا مكريفي. ها هو هذا راه عاد تكريفي هادشي. خرج. هادشي كله. ها هي عاود قرب اخويا السيكه. دابا هذا راه كريفاج هذا تيكون حار وكيلصقوا مع العود حلو. ها هو الكريفاج ديالها هو هذا. نشوفوا هذاك. بطل. لا لا. هادشي كله لافوكا. ها هي وهاد التيو هذا كيديروه. هذا ديال التيو ديال الرشاوش. ها هما هذا كيرش الماء. هاد التيو هذا ها هو هذا رشاوش. هاي كلها مقريبيه. هادشي كامل كلها مقريبيه منها باش تعطينا لافوكا حلوه. ها هو كله هادشي مقريبي. هانتوما أو هاي الشيف. تبارك الله هنا في المايضه وحده. ها هي. تا وحدة لهي، تا وحدة لهي، عاد وحدة لهي مع هيدا. وهانتوما ان شاء الله نمشيو نشوفوا واحد البلاصه اخرى. لا بقاش كما قلت ديك المره. هاد القسم كيكون تيوقفوا به الغد. هاد القسم هذا تيوقفوا به الغد. ها هو كنجنيو النيت من هنايا. البلاص هادو هما البلاص ديال بلاصتك ليا انا. كنخدم انا. دائما مع هاد المناظر هادي. بصراحه انا مبسوط بغيتكم تخرجوا مع الناس. دابا ما تيخرجوش من الدار. اجيو دوروا معنا شويه. الأصدقاء هادي ولا هادي. شوفوا هادي هي الأصدقاء اللي بغيتو ندورو منها. ها هي تبارك الله. هانتوما تبارك الله عندي. هذا بوغافيل كما وريتكم ديك المره. كنبغيو الانسان يشوف شويه، يتسارى شويه، يشوف بعينيه. الانسان دابا مع الدار ما فيها باس. هو البوغافيل راه كيكون شويه مشوك ولكن واخا مشوك رائع. هذاك ديال الهنود. الله يلا يعجبني بوغافيل تبارك الله.
بوقابيل انا بعدا تيحمقني، حاز ليها باش نقولوا السلام عليكم. لقى واحد الديكور اجي لهنا. تبارك الله شي رائع. هاكم هادشي تبارك الله رائع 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 ماشي غير رائع رائع. ها لافوكا هي دايره لافوكا، هي حتى هي غاديزه بالقصبه. وكما كنقول لكم بغيناكم بغيت تخرجوا معنا، كنتمنى من الله تبارك حنا هاد اليوم هذا الدخله ديال شعبان ومبروك عواشركم. الله يدخلوا عليكم مبارك ومسعود وبالصحه يا ربي، وربي يرفع لنا هاد البلاء. حنا هاد اليوم هذا تاع خصناه الاجر حنا جميع، ماشي جميع الناس ولكن واحد الفئه من الناس خصناه الصيام اجر باش الله تبارك وتعالى يرفع علينا هاد البلاء، والله يجعل ايامنا كلها يا ربي كلها عيد يا ربي، ومبروك عواشركم. واللي مريض الله يشافيه ونطلب الله تبارك وتعالى يا رب يا رب يا ارحم الراحمين ترفع لنا هاد البلاء، يا ارحم الراحمين ترفع لنا هاد البلاء، يا ارحم الراحمين ترفع لنا هاد البلاء. وتنقول لكم الناس راه انا واخا كما قلت لكم كان بغيتكم تدوروا معنا تساراو، القلب راه كيطالع بكل واحد. حنا حزينين من جهه هذا المرض هذا، وكنقول لكم اللي في شي دار يجلس فيها راه من الاحسن، اما احسن نجلسوا في دارنا واحد 15 يوم ويقولوا لنا راه نسبه المرض ما بقاتش، ولا نبقاو ندورو ونوليو الناس كيطيحوا في الزنقه وما يلقاو ما يجمعوا فينا. يا ربي يا الناس جلسوا الله يرحم لكم بها الوالدين، جلسوا في ديوركم ما فيها باس. وهذا كما قلت لكم في ذاك الفيديو السابق، هذا غيخليكم مجموعين، المراه مع راجلها مجموعين والوليدات، وشي غيولي عادي يعرف شي من جديد. جلسوا في ديوركم الله يرحم لكم بها الوالدين، ويا ربي ترفع لنا البلاء يا ربي، يا ربي ترفع لنا هذا البلاء، يا ربي ترفع لنا هذا البلاء، يا ربي ترفع لنا هذا البلاء. واستغفر الله واتوب اليه.